وبالنسبة لرمضان السنة دي مش متأكد إنه جاي، مش عارف. لا والله ما عنديش حاجة في رمضان، لأن الصحة مكركبة شوية كده، مش بس هطلع مع ضيف شرف مع دنيا كده في حلقة. لأن حتى دنيا 15 حلقة بس، كذا مسلسل السنة دي 15 بس عشان الكورونا، يعني يعدي على خير بس إن شاء الله. بعد وفاة سمير غانم، رمضان وحبيب في قلب العاصفة. كانت حياة الراحل سمير غانم الفنية وربما الشخصية أيضا بكل تفاصيلها مصدر للبهجة والسعادة لمن يتابعونه، لكن يبدو أن الإثارة لم تنتهي بعد وفاته، بعدما نشر على مواقع التواصل الاجتماعي من منشورات تتعلق بالراحل. أحد أبرز من أثاروا الجدل هو الفنان محمد رمضان، الذي نعى النجم المخضرم الراحل على صفحته على انستغرام بمقطع فيديو تحدث فيه سمير غانم عن موهبة رمضان الكوميدية. وأثار مقطع الفيديو الذي اختار رمضان نشره الكثير من الجدل، وانهالت التعليقات السلبية عليه من مستخدمين اعتبروا أن الفنان الشاب ينتهز أي فرصة ليمدح ويعظم نفسه حتى في تقديم العزاء. وتثير هذه النقطة تحديدا الكثير من الانتقادات لرمضان، كونه يصر على تسمية نفسه نمبر 1، أي رقم 1. ولم تهدأ عاصفة فيديو رمضان ليطل علينا السيناريست تامر حبيب بتغريدة أشعلت السوشيال ميديا، وذلك في سياق رده على هجوم الكثير من المستخدمين على نجوم الوسط الفني الذين حضروا عرسا في مدينة الجونة في نفس يوم الذي توفي فيه سمير غانم. وكتب حبيب عبر حسابه الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك منشور قال فيه: طيب أنا فعلا حزين وموجوع على وفاة الأستاذ سمير غانم، وللأسف ما قدرتش أروح الجنازة والدفنة لأني في الجونة، وحصلت ظروف تمنعني أسافر الصبح وأرجع بالليل علشان أروح الفرح. واستكمل تامر حبيب منشوره قائلا: وللحق الفرح كان جميل قوي وطاقته كانت حلوة، فرقصت وغنيت مع عمرو دياب وتصورت مع أصحابي. حد عايز حاجة؟ من جانبها اعتبرت الناقدة سارة سراج في تصريح لأحد المواقع أن سبب وصف الجمهور لرمضان بالمغرور والهجوم عليه هو نتيجة لتراكمات سابقة وليس لمجرد نشر هذا الفيديو. وتابعت: المعتاد عند وفاة شخصية كبيرة مشهورة أن يبدأ جميع الفنانين بنشر منشورات تروي ذكرياتهم وإشاداتهم به والنصائح التي وجهوها لهم. واستطردت: أرى أن ما فعله رمضان بنشر إشادة الراحل سمير غانم به شيء طبيعي ومقبول، لكن ارتكب رمضان أمرا غير مقبول، وهو نشره لصورة شخصية له داخل طائرة خاصة بعد ساعات قليلة من وفاة سمير غانم. واعتبرت أنه حتى لو لم يكن بينهما علاقة شخصية قوية فذوقيات الفن تحتم عليه عدم فعل هذا وعدم نشر مبهجة أثناء حزن الجمهور على وفاته. وأردفت الناقدة الفنية في حديثها أن بعض الأشخاص أسرعوا في الحديث عن سمير غانم لأنه ترند هذه الأيام على وسائل التواصل الاجتماعي كمحاولة منهم للحاق بالترند، كما هو الحال مع رمضان وفقا لمنتقدين له. وعن منشور تامر حبيب وحضور حفل الزفاف وتصريحاته بعد الحفل قالت سراج: مدى قوة العلاقة التي تربط الفنان وزميله هي الفيصل في درجة معاتبة الجمهور وتوجيه النقد له. فالفنانة يسرى تربطها علاقة قوية بغانم كما صرحت عبر صفحتها أثناء نعيه، لذا فإن ذهابها لحفل الزفاف أمر يخلو من الذوق. واستطردت: لكن حبيب مثلا أو الفنانة ياسمين صبري وغيرهم من الذين لا تربطهم علاقة قوية بالراحل فإن ذهابهم للحفل شيء مقبول وطبيعي، ولا يوجد خطأ بفعل واجب العزاء صباحا والذهاب لحفل زفاف مساء طالما لا تربطهم صلة قوية ببعضهم.
لبلبة تفتح النار على إلهام شاهين. حضرت حفل الزفاف يوم وفاة سمير غانم. علقت الفنانة المصرية لبلبة على الانتقادات التي تعرضت لها بسبب حضورها برفقة عدد من الفنانات حفل زفاف نجل رجل الأعمال المصري علي الجميل بعد ساعات من وجودها في جنازة الفنان الراحل سمير غانم. وقالت لبلبة أنها كانت موجودة في الجونة قبل سماعها خبر وفاة سمير غانم، وأنها عادت إلى القاهرة خصيصا من أجل حضور الجنازة، ثم عادت إلى الجونة من أجل حضور حفل الزفاف وأداء الواجب. وبشأن الفيديو المتداول على وسائل التواصل الاجتماعي والذي يظهر علامات الفرح والسعادة على وجهها أثناء إحياء الفنان عمرو دياب لحفل الزفاف، قالت لبلبة: لم يحدث، كنت أحيي والد ووالدة العريس وقت وجودهم على المسرح، لكن لم أرقص مثلا أو أتحرك من مكاني، حيث غادرت الفرح وعدت إلى محل إقامتي، وحينها تلقيت اتصالا من فريق إعداد برنامج الحكاية للإعلام عمرو أديب كي أجري مداخلة هاتفية معه عن سمير غانم، ولم يكن هناك موسيقى أو مظاهر فرح وقت إجراء المداخلة. يذكر أن الفنانة إلهام شاهين قد أكدت سابقا أنها لم تحضر أي أفراح سواء في مدينة الجونة أو داخل القاهرة، مشيرة إلى أن الصورة المنتشرة لها التقطت في الجونة قبل يوم واحد فقط من وفاة سمير غانم، في حين أكدت لبلبة أن إلهام شاهين كانت موجودة هناك بصحبة مجموعة من الأصدقاء السوريين، وبمجرد علمها في اليوم التالي بوفاة سمير غانم عادت هي وليلى علوي وهالة صدقي من أجل المشاركة في الجنازة، خاصة أن سمير غانم صديق عزيز وله مكانة خاصة لديهن، وأثيرت في مصر ضجة واسعة على وسائل التواصل الاجتماعي بسبب حضور عدد من الفنانات حفل زفاف نجل أحد رجال الأعمال في مدينة الجونة ليلة الجمعة، ورقصهن بعدما ظهرن بالأسود في جنازة النجم سمير غانم في صباح اليوم ذاته، وهن يظهرن علامات الحزن عليه. جدير بالذكر أن الفنان سمير غانم رحل عن الحياة عصر الخميس الماضي عن عمر ناهز 84 عاما. وجه الإعلامي رامي رضوان رسالة شكر لكل من قدم واجب العزاء والمواساة في وفاة النجم الكبير سمير غانم ولزوجته النجمة دنيا سمير غانم، حيث كتب توضيحا عبر حسابه الشخصي بموقع فيسبوك يؤكد من خلاله تعافي النجمة دلال عبد العزيز من فيروس كورونا. وكتب رضوان في البوست: الأهل والأصدقاء، لكل من يحاول الاتصال بنا، نشكركم على تقديم العزاء والمواساة، ونعتذر عن عدم قدرتنا على الرد لأننا متواجدون طوال الوقت إلى جانب حبيبتنا الغالية دلال عبد العزيز سلبي كورونا منذ أيام، والتي فرضت علينا ظروفها الصحية الصعبة ألا نبلغها برحيل حبيبها ورفيق دربها وحبيبنا الغالي سمير غانم. نعم، لم تعلم ولا تصدقه كل من ادعى غير ذلك. وأضاف: لا أراكم الله مكروها في عزيز ولا ظروف صعبة كالتي نمر بها، الحمد لله على كل شيء، نشكركم لتفهمكم والاكتفاء بالرسائل النصية، ونرجو من حضراتكم الدعاء ثم الدعاء ثم الدعاء لها بالشفاء العاجل يا رب. كما وجه الفنان حسن الرداد زوج الفنانة إيمي سمير غانم الشكر للفنان محمد حمائي والفنانة هالة صدقي بعد علمه أن حمائي وهالة صدقي لم يحضروا حفل الزفاف الذي حضر بعض أفراد الوسط الفني مراعاة لوفاة سمير غانم والحالة الصحية التي تمر بها الفنانة دلال عبد العزيز. ونشر حسن الرداد صورتين عبر صفحته الرسمية على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك موجها لهم الشكر. وكانت الفنانة هالة صدقي كانت قد كشفت أنها شاركت في جنازة الفنان سمير غانم رغم أنها جاءت من دبي إلى مصر خصيصا لحضور حفل زفاف.
زفاف، مشيرة إلى أنها اعتذرت عن حضور حفل زفاف أمس الجمعة احتراما لوفاة سمير غانم ولمشاعر صديقتها الفنانة دلال عبد العزيز التي كانت لا تفوت فرصة لأداء الواجب. وكان قد أثار ظهور عدد من نجمات الفن في حفل زفاف بالجونة مساء الجمعة الجدل عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وذلك بعد مشاركتهن في تشييع جثمان الفنان سمير غانم إلى مثواه الأخير في اليوم نفسه. وظهرت الفنانات ياسمين صبري ونيلي كريم والراقصة جوهرة ويسرى، والأخيرة كانت ترقص مع الفنان عمرو دياب على أغنية نور العين بحفل الزفاف الذي أقيم في الجونة. وإلهام شاهين: هذه حقيقة حضور زفاف بعد جنازة سمير غانم، ودلال لا تعلم بوفاته. حالة من الغضب طالت عدد من الفنانين المصريين بسبب ما قيل عن حضورهم حفل زفاف بعد ساعات من وفاة الفنان المصري سمير غانم، حيث شاركوا في دفنه بالصباح وبعدها تواجدوا في حفل الزفاف بالمساء. وانتشر مقطع فيديو ليسرى وهي ترقص بصحبة عمرو دياب خلال إحياء حفل الزفاف، فيما كانت هناك صورة تجمع إلهام شاهين وليلى علوي وعدد آخر من الأصدقاء. وفي تصريحات خاصة كشفت إلهام شاهين عن موقفها، مؤكدة على كونها لن تحضر أي أفراح سواء في مدينة الجونة أو داخل القاهرة، مشيرة إلى أن الصورة المنتشرة لها التقطت في الجونة قبل يوم واحد فقط من وفاة سمير غانم، حيث كانت تتواجد هناك بصحبة مجموعة من الأصدقاء السوريين. وبمجرد علمها في اليوم التالي بوفاة سمير غانم عادت هي وليلى علوي وهالة صدقي من أجل المشاركة في الجنازة، خاصة أن سمير غانم صديق عزيز وله مكانة خاصة لديهن. ورفضت إلهام شاهين أن يتم توجيه الاتهامات إليها من قبل رواد السوشيال ميديا، خاصة أنه لا يحق لأحد أن يقيم مكانة زميل لديها في ظل ارتباطها بعلاقة صداقة قوية للغاية مع الراحل وزوجته دلال عبد العزيز التي ترقد في المستشفى بالوقت الحالي. واعتبرت أنه لا يملك أحد القول بأنها حزينة أو ليست حزينة على فراق أحد من زملائها في ظل ما تفرضه قواعد السوشيال ميديا بالوقت الحالي. وحول الحالة الصحية لدلال عبد العزيز التي تصارع فيروس كورونا في الوقت الحالي، أكدت إلهام شاهين أن حالتها ما زالت كما هي، حيث تتواجد في مستشفى آخر بخلاف المستشفى الذي تواجد فيه سمير غانم، مشيرة إلى كونها لا تعلم حتى الآن بوفاة زوجها، حيث لم يتم إبلاغها من قبل عائلتها حتى لا تتدهور حالتها النفسية والصحية، وهم ينتظرون في الوقت الحالي أن يحدث تقدم في الحالة الصحية وتغادر المستشفى قبل أن يتم إبلاغها بما حدث. تامر حبيب: أنا حزين على سمير غانم وحضرت الفرح ورقصت مع عمرو دياب، حد عايز حاجة؟ تعليقا على حالة الجدل المثارة بسبب حضور الفنانين لجنازة الفنان سمير غانم صباح الجمعة ثم حضور حفل زفاف مساء الجمعة، كتب السيناريست تامر حبيب: طيب أنا فعلا حزين وموجوع على وفاة الأستاذ سمير غانم، وللأسف ما قدرتش أروح الجنازة والدفنة لأني في الجونة، وحصلت ظروف تمنعني أسافر الصبح وأرجع بالليل عشان أروح الفرح. وللحق الفرح كان جميل قوي، فرقصت وغنيت مع عمرو دياب وتصورت مع أصحابي، حد عايز حاجة؟ وأضاف: أوصي كل اللي بيحبوني وهيزعلوا عليا يوم ما أموت ويبقوا حزانة من قلبهم، لو كان نفس اليوم في أي حاجة ممكن تبهجهم وتنسيهم حزنهم يعملوها فورا، وأنا هبقى مبسوط قوي. كان قد كشف شقيق الفنان الراحل سمير غانم الجمعة أن شقيقه أصيب بالفطر الأسود عقب تعافيه من فيروس كورونا المستجد. وقال شقيق الفنان الراحل في تصريحات أن شقيقه كان في منتصف مرحلة الإصابة بمرض كوفيد-19 الذي تسبب له في فشل كلوي ورئوي، وأوضح أنه أصيب بكورونا أيضا لكنه شفي منه بينما شقيقه لم ينجى منه على الرغم من أن تعاطي كليهما نفس أدوية العلاج. وأضاف أن شقيقه أصيب قبل وفاته بالفطر الأسود في عينه اليمنى، ولفت
إلى أنه من أسوأ الأمور التي يتعرض لها أي إنسان، وواصل أن شقيقه كان في حالة توهان بسبب ارتفاع اليوريا في الدم، إلى أنه كان مدركا لمن كانوا يزورونه في غرفته، وأشار إلى أن حالة شقيقه الصحية كانت صعبة في المستشفى، وكان يعاني من مشكلة في الركبة تمنعه من القيام، الأمر الذي كان يدفعه للصلاة معه وهو جالس. وفي أول رد من وزارة الصحة حول وفاة الفنان سمير غانم بالفطر الأسود، بالرجوع إلى وزارة الصحة، رفض الدكتور محمد عبد الفتاح رئيس الإدارة المركزية لشؤون الطب الوقائي بوزارة الصحة والسكان الحديث بشكل مفصل عن وفاة الراحل سمير غانم، معتبرها نوعا من الخصوصية ولا ينبغي الخوض فيها احتراما لمشاعر أسرته ومحبيه، وأيضا احتراما لقداسية وحرمة الموت. وأكد رئيس الإدارة المركزية لشؤون الطب الوقائي بوزارة الصحة والسكان في تصريحات خاصة أن وزارة الصحة لم تسجل حتى الآن أي حالة إصابة بالفطر الأسود في مصر بالنسبة لمرضى كورونا، وأنه لا صحة لما يتم تداوله بشأن انتشار سلالة الفطر الأسود في مصر بين مصابي كورونا. وأضاف عبد الفتاح أن هذا الفطر ضعيف وليس مميتا أو قاتلا، ويوجد في التربة والأسمدة والمواد العضوية المتحللة، ولا يصل للإنسان إلا من خلال مرطبات الأكسجين والبيئة غير النظيفة، كما أنه لا يسبب أي مضاعفات لأصحاب المناعة العادية، لكنه يؤثر فقط في الأفراد أو المرضى من أصحاب المناعة الضعيفة. وأشار رئيس الإدارة المركزية لشؤون الطب الوقائي بوزارة الصحة إلى أنه في حال ظهور أي مرض معدي أو سلالة جديدة لفيروس كورونا سيتم الكشف عن الإصابة وخطط العلاج والتعامل مع الوباء، مشددا على امتلاك مصر نظام ترصد قوي للأوبئة ويختص بتتبع كافة الأمراض الوبائية ومعدلات انتشارها من عدمه، ويقدم حلولا سريعة لمواجهة الوباء ويطلع على جديد العلم عالميا.